السلام عليكم حبيباتي، لاباس عليكم؟ كيف بقيتو؟ مزيان؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كي دايرة الاجواء عندكم؟ كاين شي صهودات ديال la piscine؟ هذا الجو نتوما كتشوفوا الماء بارد غزال ديال شي عومه. لاباس عليكم؟ كيف بقيتو؟ مزيان؟ جيت باش نبارك لكم العواشر، عيدكم مبارك سعيد ان شاء الله بالصحة والسلامة وطولة العمر، وتشوفوا وليداتكم واحبابكم ان شاء الله بخير وعلى خير. كنتمنى ان شاء الله هذا العيد يدخل بالصحة والسلامة علينا وعلى جميع الامة الاسلامية كلها بخير وعلى خير. يلا بغيت غير نبارك لكم العواشر، نوريكم الاجواء عندنا هنايا. تبارك الله عليكم وعيدكم مبارك سعيد.